بمناسبة اليوم العالمي لشرطة المرور حبينا نعمل لفتة بسيطة نتشكر فيها أبطال الشارع يلي بيوقفوا بينظموا لنا السير تحت الشمس وتحت المطر. اليوم بمناسبة اليوم العالمي لشرطة المرور رح ندور بشوارع الشام ونوزع ورود على الشرطة. خليكم معنا. تفضل. كل عام وانت بخير. شكرا. يلا تعال. تفضل. كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. كيف ساحة الأمويين؟ تمام تمام، امور بخير. والله وبدي اعطي هذا وانت بخير. انت بخير ان شاء الله. ينعاد عليك، شكرا كثير. Bye. الله يعافيك يا رب. شكرا. شرطة المرور، كل عام وانت بخير. بخير. كل عام وانت بخير. بخير. شكرا. في كمان حدا؟ لك لك. انتوا كمان عم توزعوا ورود؟ نحن عندنا ورد. عم توزعوا الكل بس انا والله للكل، بس انت مميزين. سلمك يا رب. كأنه كان في حدا كمان هون. إيه. كل عام وانت بخير. ان شاء الله وانت بخير. كل عام. شكرا كثير، يعطيكم العافية. شكرا. بيفرحوا القلب، يعني انا وزعت ورود بس بالاخير طلعت كمان بوردة.